ازيكم يا ابطال، عاملين ايه؟ وعدنا بفيديو جديد، والفيديو اللي انت كنت بتفضله وبتطلبه منك لاي شخص حابب يخش مجال الهاكينج، فدايما بيفكر في اختراق الشبكات والبحث والتعمق في اختراق الشبكات وورطات الشبكات والثغرات المفتوحه في الشات والسيرفرات، الكلام ده كله. فبدايه دخولك لعالم الهاكينج دايما لازم تكون فاهم اساسيات شبكات وازاي تعمل اختبار للواي فاي. يا ريت تكون فاهم معنى الكلمه دي كويس، عشان يوتيوب لما بيزعل مننا بيدينا بلوك على طول، مش هزار. فانا هبدل الكلمه ديت بكلمه اختبار الواي فاي. حلو، فانا جاي لك النهارده اعرفك على اخطر هجمه متقدمه في اختبار الواي فاي، وكمان بتوصلك لباسورد الواي فاي، وهي الايفل توين اتاك. خليني اقول لك تفاصيل الهجمه ديت عباره عن ايه. يعني انا قلت دي اخطر هجمه، فاكيد في هجمات تانية وفي هجمات اكيد ناس تعرفها وتستخدمها. خلينا ننزل بالانترو عشان نخش في التفاصيل الكتير ونخش في الموضوع، بس بعد الانترو. زي ما انا جاي لك في بدايه الفيديو كده قلت لك هعرفك على اخر هجمه لاختبار الواي فاي والوصول لباسورد الواي فاي. يعني الكلام ده عباره عن ان انا هعرفك التقنيات المتقدمه في اختبار الواي فاي، ولكن لكل تقنيه متطلبات عشان تقدر تشغلها. يعني ايه؟ يعني بكل بساطه انا قلت لك الايفل تون اتاك. سيب الايفل تون اتاك دي على جنب، وخليني اقول لك منتشر على يوتيوب ومواقع التواصل ومواقع كورسات الهجمه اللي بيستخدموها كتير، ويقول لك ان هي افخم واحسن واجمد هجمه في الواي فاي، وهي هجمه الكراكنج، يعني تخمين على باسورد الواي فاي. طب ليه الناس بتفضل الموضوع ده؟ خاصه الموضوع ده بنسبه 90% مش ناجح، كمان 99% مش ناجح. ليه؟ لاسباب كتير. من ضمن الاسباب ديت ان انت بتستخدم ملف باسورد على شبكه معينه، الباسورد مش موجود، بالتالي العمليه هتفشل. طيب في متطلبات المفروض تعملها عشان اصلا العمليه دي نسبه نجاحها تزيد. اكتر اداتين منتشرين على الانترنت عموما، ويقول لك اختبار اختراق الواي فاي واختبار الواي فاي ومش عارف اي كراك ان جي، ودي اداه من ضمن الادوات الموجوده في كل منظمه الاختبار الاختراق الموجوده. الاداه دي موجوده فيه وجاهزه موجوده، الاير كراك ان جي. الاداه دي بتسمح لك ان انت تعمل كراكنج على الواي فاي بحيث ان هي تطلع لك الباسورد، ولكن عن طريق ليست باسورد كبير، من خلال ان هي بتخمن الباسورد الموجود في ملف الباسورد، بتطلع لك الباسورد ده ان كان موجود. طيب العمليه دي اير كراك ان جي انا بقول لك دي عمليه قديمه وفاشله بنسبه كبيره الوقت. طيب ايه العمليه الانجح؟ في عمليه كراكنج ناجحه جدا وقويه فوق الوصف، وهي اداه الهاش كات. الاداه دي بتسمح لك ان هي تعمل تخمين مثلا ل 4 مليار باسورد مثلا في 10 دقائق مثلا، زي ما بقول لك كده. انما الاير كراك ان جي عمليه بطيئه وكمان مش ناجحه. طيب يعني هل يعني عمليه الكراكنج بتاع الهاش كات ناجحه؟ ما انت لما تحط باسوردات كتير العمليه تكون انجح، ولكن المتطلب الوحيد اللي انت لازم يكون عندك عشان تشغل ادوات الكراكنج، لازم يكون عندك جهاز تشغيل حلو، يعني معالج قوي، يعني جهاز قوي، عشان يكون عمليه الكراكنج سريعه وما تاخدش منك وقت، سواء كراكنج على مواقع التواصل او كراكنج واي فاي او كراكنج ويب سايت، كراكنج بشكل عموما وكراكنج انواع. ولكن بقول لك انا بقول لك على الكراكنج الواي فاي اللي قلب الدنيا كلها، كل شويه الناس عايزين نخترق الواي فاي عن طريق التخمين. يا جماعه الموضوع ده مش ناجح بنسبه كبيره الا اذا كانت عندك المتطلبات الكافيه للموضوع ده. جميل الكلام، انا عرفتك على الاير كراك ان جي والهاش كات. خلينا بقى نخش الموضوع الرئيسي بتاعنا وهو الايفل توين اتاك. انا جاي النهارده اشرح لك على نظام وهو نظام الواي فاي سلاكس، ودي توزيعه زي توزيعه لينكس. طبعا دي توزيعه انتوا عارف طبعا لا غنى عن اللينكس، اعتقد يعني كل عارف اللينكس. اي شخص حب يخش مجال الهاكينج اكيد سمع ولو مره عن اللينكس. انا النهارده جايب لك توزيعه واي فاي سلاكس مبنيه على نظام لينكس وبتأدي وظائف محدده، وهي وظائف اختبار الواي فاي. يا ريت تكون فاهم كلامي كويس. التوزيعه دي في ناس كتير ما شرحتهاش، اصحاب الكالي لينكس ما بيتكلموش عنها، انا جاي اتكلم عنها، الادوات الموجوده فيها، والادوات الموجوده فيها محسنه. وعايز اقول لك كمان ان ادواتها مستقره كتير، وفي ادوات هنمنع يعني ان هي مش شغاله، بس ادوات الايفل تون اتاك شغاله موجوده في التوزيعه دي. والتوزيعه دي ان شاء الله هتكون موجوده في قناه التليجرام. اي روابط او اي حاجه محتاجين نتكلم فيها او تسالونا عنها، قناه التليجرام موجوده في الديسكربشن. محتاجك في بدايه الفيديو كده تعمل سبسكرايب للقناه وتعمل لايك وتكتب لي كومنت تقول لي الفيديو انت عايزه عن ايه، ورايك في مونتاج الفيديو ده تحديدا، عشان والله العظيم بنتعب في الفيديوهات ديت عشان اجيب لك افكار، كمان احاول ان انا اعمل فكره محظوره وفي نفس الوقت امنع ان اليوتيوب يحظرها. فبحاول افكر في معلومات اكتر وكمان حاجات كده معينه هتبقوا تفهموها لوحدكم بعدين. فعشان كده عايز اقول لك ان انت محتاج متطلبات عشان تكمل معايا الفيديو ده، وعشان هجمه الايفل تون اتاك تشتغل معاك لازم يكون معاك حاجه مهمه جدا، وهي دقيقه عشان اوريها لك. دي حاجه اسمها الفا ادابتر. الالفا الادابتر دي بتسمح لك ان انت تعمل اختبار للواي فاي باستخدام دي. طب يعني ما ينفعش نعملها بالنظام العادي؟ دي عشان تبدا تعمل عمليه اختبار للواي فاي فانت محتاج حاجه مهمه وعامل مهم جدا. وده طبعا لو انت متابعني في الانستجرام فهتلاقيني نزلت ديت وقلت لك استناني في الفيديو الجاي. الانستجرام في الديسكربشن برضه لو حابب تتابع يعني. المهم الاداه دي فايدتها ان انت بتعمل اختراق للواي فاي من خلال الاداه دي. الالفا اللي انت هتجيبها لازم تكون بتدعم حاجه اسمها الباكيت انجكشن والمونيتور مود، عشان عمليه الايفل تون اتاك تكون عمليه ناجحه فلازم يكون متوفر الحاجتين اللي انا قلت لك عليهم دول.
فلازم انت مش هتعرف تتابع الموضوع ده من غير الكلام ده اساسي. انما احنا بنستخدم نظام وهمي فبنحتاج الالفا ادابتر. انت محتاج تثبت التوزيع كنظام اساسي فانت مش هتحتاج ديت، ولكن انا بنصحك ان انت تثبت التوزيع على نظام وهمي وتجيب لك دي الالفا ادابتر ماشي. لازم تكون بتدعم المونيتور مود والباكيت انجكشن، غير كده مش هتشتغل معاك. طيب خليني بقى اخش على اللابتوب بتاعي وبقول لك الطريقه ماشيه ازاي، واقول لك التوزيع واعرفك عليها، واقول لك التول اللي احنا هنستخدمها في الايفل تول اتاك. هنعمل عمليه بسيطه وسريعه ان احنا بنجيب باسورد واي فاي. طبعا انا عايز اقول لك ان انا كنت شرحت الموضوع ده في شرحت تثبيت التوزيع اللي انا هستخدمها ديت، شرحتها في فيديو قبل كده، والفيديو ده موجود في الديسكربشن. شرحت لك ازاي تثبت التوزيع، فيديو بسيط وفيديو جميل جدا هينفعك وهيعجبك. خلص الفيديو ده وبعد كده روح شوف الفيديو بتاع التثبيت عشان تفهم الدنيا ماشيه ازاي. اشغل النظام الوهمي بتاعي 1. اوكي زي ما انت شايف ده الواي فاي سلاكس زي ما انت شايف. خلينا اعمل باور للواي فاي سلاكس واشغله. هنا بتاخد السهم ده وتضغط عليه كده، تقوم ضغط انتر بس بيشتغل تلقائي خلاص، ما انتش محتاج حاجه تاني. لو انت محتاج تخرج السهم من التوزيعه، لان لما انت تضغط على السهم وتبدا تشغل التوزيعه السهم ما بيخرجش، يعني السهم بيختفي بيتبلع جوه. فانت هتعمل ايه؟ هتضغط على كنترول والت، هتضغط على الكنترول والت من الكيبورد مع بعض مره واحده زي ما انت شايف. السهم طلع زي ما انت شايف كده. المهم نستنى العمليه تنتهي، استنى العمليه تنتهي. زي ما انت شايف يا صديقي التوزيع. ايوه نكبر الشاشه وهنختار المقاس المناسب. انت بقى تجرب المقاس، انا عارف المقاس المناسب للشاشه وعارف الريزوليوشن بتاعها زي ما انت شايف. دي توزيع زي ما انت شايف بالشكل قدامك ده. طيب هنعمل ايه؟ كل اللي عليك ان انت تيجي هنا اول حاجه. خلينا بس نتاكد من ان الالفا بتاعنا شغاله. هنيجي هنا نيجي على السهم كده فوق. هي طبعا الحته دي بتختفي، فانت لما تيجي هنا فوق فهتلاقي السهم نزل فتح التبويب اللي فوق ده. فتيجي على في ام وهتيجي على ريموف ويل ديفايس وتشوف الالفا شغاله ولا لا. فانت هتيجي هنا على الالفا وهتختارها وهتعمل كونكت. حلو. طبعا الالفا هتخش جوه التوزيع دلوقتي. نتاكد تاني الالفا بقت موجوده، بقت على علامه الصح دلوقتي. حلو تمام. فهنا الظاهر بيقول لي ايرور، مش عارف ايرور من ايه، بس ظهر علامه الواي فاي هنا. اوكي لا كده كده تمام مشتغل تمام كده تمام. اوكي دي التوزيع اللي انا قلت لك عليها. طبعا لازم تشوف طريقه تثبيتها عشان تبقى فاهم احنا بنعمل ايه وبنهبب ايه حرفيا يعني. المهم هنيجي على علامه الترس ونختار واي فاي سلاكس ونختار ويب ايه. زي ما قلت لك التوزيعه دي مخصصه للواي فاي واختبار الواي فاي وفيها كل التوزيعات حرفيا اللي مش موجوده على النت دلوقتي. يعني في توزيعات دلوقتي مش موجوده على الانترنت. فالتوزيعه دي جباره بكل المقاييس، ففيها حاجات كتير جدا، فيها حاجات حتى الكراكنج موجود فيها. زي ما انت شايف كده فيها حاجات هنا في الدبليو بي اس دبليو بي اي بلاوي سودا بلاوي سودا حرفيا. عندك هنا الكراكنج، عندك هنا الهاشتات، عندك هنا فك الهاند شيك بتاع الهاشتات، حاجه كده فوق العظمه. فاحنا هنختار الايفنت وين اتاك اللي هي الهجمه اللي هي اللي احنا بنختارها اللي احنا جاي اشرحها لك النهارده. هتيجي هنا في الدبليو بي اي وهتختار عندك هنا الفلوكشن. جميل هتختار الفلوكشن عندك هنا. طيب اي حاجه قدامها ايفل تون اتاك انت تقدر تستخدمها بنفس الطريقه اللي انا هشرحها لك على الاداه دي. يعني ايه؟ يعني مثلا فلوكشن قدامها ايفل تون اتاك، عندك تاني اداه لايسن قدامها ايفل تون اتاك، عندك تاني واي فاي موسي. المهم ايفل تون اتاك، فاللي قدامه ايفل تون اتاك دي ثلاث انواع من ايفل تون اتاك وكل اداه بقوه مختلفه، فتقدر تجرب على مسؤوليتك الشخصيه. اوكي طيب خلينا نيجي على فلوكشن. تمام عادي تقدر تستخدم اي اداه منهم عادي. انا هستخدم فلوكشن. اوكي نستخدم فلوكشن. تبدا تفتح فلوكشن وزي ما قلت لك فلوكشن النسخه دي مستقره جدا لان في نسخ كتير فيها مشاكل. اوكي حلو. خلينا نفتح او نعرض زي ما انت شايف كده. نيجي نعمل عرض شويه. المهم هنا بقول لك انت عايز تفتح الاداه بلغه ايه، فانا هختار اول واحد اللغه الانجليزيه. طبعا كلها ارقام فانت هتتعامل بلغه الارقام. حلو. المهم تستنى الاداه تفتح، بتتاكد ان الالفا موجوده ولا لا. فاول اختيار هنا بقول لك اول تشانل، يعني انت عايز تبحث في كل القنوات المرتبطه بالواي فاي ولا عايز تبحث في قناه معينه. انت لو عايز تبحث في قناه معينه وفاهم يعني ايه واي فاي فانت تفهم يعني ايه قناه. إيه طبعا ما فيش واي فاي في الدنيا الا وكان ليها قناه. حلو. فلو انت عارف قناه معينه مثلا فتقدر تتحقق منها عن طريق الاختيار التاني. انا هختار الكل. ابحث في كله يا معلم وهات لي اخرك يا ورود. المهم تضغط على واحد. حلو الكلام جميل. فزي ما انت شايف كده زي ما انت شايف يبدأ يعمل لك سكان كل اللي موجود حواليك، يعني يبدأ يعمل لك سكان وكمان بيظهر لك المخفي. يعني لو في اي واي فاي مخفي بيبدأ يظهر لك الواي فاي مخفي، بس انت بتحتاج تطول مثلا ممكن تقعد نص ساعة ساعة على حسب الأجهزة المتصلة على الشبكة. فبتبدأ الواي فاي مخفي بيبدأ يظهر لك حاجة زي دي مثلا واي فاي مخفي زي دي واي فاي مخفي كده اللي مش مكتوب أو مش ظاهر اسمها فتبقى واي فاي مخفي. حلو الكلام. طيب فأنا ليه أنا هعمل
اختراق او معنى صح اختبار على الواي فاي الخاص بيا عشان افهمك الموضوع ماشي ازاي وبسرعه، وافهمك الضحيه بيبقى موضوعه ايه وانت كمهاجم نظامك ايه. طيب اتاك على اي حاجه من ديت، انا محتاج ان الملف بتاعي يظهر، فانا مستنيه يظهر. اوكي. طيب. طيب انا شايف ان الموضوع هيطول شويه، وانا ما عنديش مانع ان هو يطول، بس الفكره في مده تصوير الفيديو كده، فانا هعمل ايقاف للعمليه ديت، وانا عارف رقم القناه الخاص بالشبكه بتاعتي. طيب عشان بس اعرفك يعني ايه رقم القناه، يعني مثلا زي ما انت شايف كده مثلا، زي حاجه زي دي مثلا تمام. فزي ما انت شايف كده دي رقم 9. طب يعني ايه ممكن نعرف القنوات ديت؟ ممكن تعرف القناه دي من اي ابلكيشن على الموبايل، في اختبار الواي فاي تنزله، فانت بتلاقي تفاصيل الواي فاي، بتلاقي الماك ادرس بتاع الشبكه، وتلاقي الشانل بتاع الشبكه اللي هو رقم الشبكه. فانت بتقدر تختار الاختيار الثاني في الواي فاي ستاتس، زي ما انا هعمل كده عشان اجيب الواي فاي اللي انا عايز اظهرها عشان ابدا عليها كراكنج بشكل سريع. طبعا انت بتبقى شايف مثلا ان في شبكه مخفيه مقفله اشاراتها كبيره، عايز تعرف هي ايه بتاع، فعايز تعرف دي بتاعت مين اسمها ايه، فانت بتبقى عايز بشكل كبير تعرف الاسم بتاعها وتعرف الباسورد بتاعها. فانت بتستخدم الابلكيشن، فبتلاقي في شبكه مقفله، فانت بتلاقي اسم القناه بتاعها، فانت بتقوم جاي هنا عامل كنترول سي. تمام. تيجي هنا تعمل كنترول سي، هو علق اللي هو ده كنترول سي. المهم يعني طبعا الواي فاي اللي انا عايزها مش ظاهر دلوقتي لان انا محتاج استنى شويه، بس انا هعمل ار ان انا محتاج ان انا اعمل رجوع من تاني، اعمل ار، فهو بيقول لي القائمه الاولى طبعا، فانا هعمل اختيار رقم 2 ان انا عايز قناه معينه. حلو. فزي ما انت شايف هنا بيقول لي اسم القناه رقم القناه اللي انت عايزها، فاستنى اما افتكر جايبها من اي ابلكيشن، مثلا الابلكيشن الدبليو بي اس، فبيقول لي هنا رقم القناه 5، فانا هقول له 5. حلو. فانا مستني الخمسه تظهر، وزي ما انت شايف العمليه تمت بنجاح، بيعمل لي سكان. حلو. فانا محتاج رقم 5، فطبعا الواي فاي ظهر بسرعه كبيره زي ما انت شايف كده. طبعا انا محتاج مثلا الواي فاي ديت، زي ما انت شايف انا خافي باقي زي ما انت شايف العمليات البحث ديت. عايز اقول لك معلومه، الواي فاي المحفوظ على الاجهزه المسجله على الواي فاي اللي ظاهر دلوقتي، مش هتفهم المعلومه دي غير لما تجرب العمليات دي بنفسك، وهتفهم يعني ايه الواي فاي اللي ظاهر قدامك ده. طيب خلينا اختار الواي فاي اللي انا محتاجه، ده الواي فاي اللي انا محتاجه، فانا هعمل كنترول سي، وهنا بيقول لي الواي فاي اللي انت محتاجه ايه، فانا محتاج الواي فاي ده. فلما يكون قدامه نجمه فاصبح كده ان هي متصله، او معنى صح عليها اشخاص متصلين، فبالتالي عمليه الاستهداف والهجوم هتكون عمليه ناجحه بشكل كبير. طيب فهنختار رقم 4. حلو. وهنا بيقول لي عايز تختار كام، فهقول له اختار واحد. وعايز تعمل ايه، اقول له انتر. طيب عايز تختار ايه بالظبط، انا هقول له اول اختيار. طيب نوع الهجمات اللي انت عايز تستخدمها، فانا هقول له اختار اول اختيار. اول اختيار ده فايدته يا جماعه ان احنا لما نضغط عليه بيبدا يفصل كل المتصلين على الشبكه، بحيث ان هو يجيب حاجه اسمها الهاند شيك. ملف الهاند شيك ده اللي بيكون عليه عمليه الهجوم كلها، فبالتالي لما الشخص بيخش يحط الباسورد بعد الهجوم بتاعنا، الاداه تلقائيا بتتحقق من من الباسورد الواي فاي من خلال الهاند شيك كده. طيب يعني ايه، خلينا نعمل على رقم واحد زي ما انت شايف، فتبدا الواي فاي الاجهزه اللي على الاجهزه المتصله تبدا تفصل. حلو. زي ما انت شايف كل الاجهزه كل الواي فاي اللي على الاجهزه زي ما انت شايف، والهاند شيك ظهر وبشكل سريع جدا كمان زي ما انت شايف. فلما الهاند شيك يظهر هنا، هو ده الهاند شيك اللي فيه اللعب كله، فهنضغط رقم واحد. حلو. نضغط رقم واحد. اوكي. فهو بيقول لي كريت اس سي ال ولا مش عارف ايه، فانا اقول له رقم واحد. فبقول لي عايز ايه، اقول له رقم واحد. بيقول لي عايز الصفحه اللي تظهر للضحيه عباره عن ايه، هقول له رقم 12. اوكي. طيب يعني ايه بقى، زي ما انت شايف طبعا دلوقتي الاجهزه كلها فصلت دلوقتي من على الواي فاي الرئيسي، طبعا الواي فاي ده بقى مع الواي فاي بتاعي، فبتوع البيت دلوقتي يخشوا يكسروا عظم الوقت. المهم زي ما انت شايف دي البيانات اللي بتبدا تظهر لك، واي متصل بيبدا يظهر على الواي فاي. تمام. بيبدا يظهر على الواي فاي، بتبدا تيجي لك البيانات، يعني لو اي شخص دخل على الواي فاي المزوره، وطبعا كل الاجهزه التلقائي بتخش على الاجهزه المزوره، وممنوع اي حد يخش على الشبكه الاصليه. تمام. اي حد يخش على الشبكه الاصليه طالما الواي فاي، طالما ما فيش اي حد حط الباسورد. يعني انا الى الان بص ما فيش انترنت عند الشخص الرئيسي، فانا عشان الباسورد يجي، فالضحيه بيعمل ايه، فكالعاده الضحيه بيجي له اشعار في الموبايل يعمل الموضوع ده. طبعا مش في كل الاجهزه بتظهر له الشاشه دي، في الموبايل هتظهر له تلقائي. هنا بيقول لك يا باشا ادخل باسورد الواي فاي لاسباب امنيه ومش عارف ايه، فالضحيه مش هيحطها من اول مره، وده الطبيعي، يعني الضحيه مش هيحط الموضوع ده من اول مره، مش هيحط الباسورد من اول مره لحد ما يفهم ان الباسورد لازم يحطه هنا عشان الواي فاي يبدا يشتغل من جديد. حلو. فخليني انا كضحيه احط الباسورد، طبعا انا حطيت الباسورد غلط، فلما احط الباسورد غلط بيجي لي هنا انا حطيت ان في ضحيه حطت الباسورد غلط. اوكي. فنرجع تاني، فطبعا الشبكه عمرها ما هتشتغل الا لما الباسورد يتحط صح.
وهثبت لك دلوقتي بسرعه عشان هيخش عليا كسروني دلوقتي. سيتم استعادة الاتصال في لحظات قليلة شكرا لتعاونكم. لما تيجي هنا زي ما انت شايف بالشكل اللي قدامك ده الواي فاي زي ما انت شايف كيف هو جميل الكلام، والاتصال رجع تلقائي للاشخاص، وطبعا الراوتر دلوقتي شغال عادي تمام، والاتصال رجع تلقائي طبعا بعد ما الباسورد جه. طيب ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان العمليه دي بتخلي الواي فاي يقف عند الشخص، بتخلي الواي فاي النقطه الحقيقيه للواي فاي تقف عند الضحيه تمام، لحد ما الضحيه يتصل تلقائي. طبعا اجهزه الاندرويد بتتصل تلقائي على الشبكه المشابهه وبتكون الاوبن بتتصل تلقائي، فبتقوم فاتحه صفحه في جوجل كروم، والصفحه دي بتدخله على الصفحه اللي انا وريتها لك على دلوقتي على اللابتوب، فبيبدا يقول له حط الباسورد. مره مع مره يحط الباسورد غصب عنه يحط الباسورد، ودي من اقوى هجمات الايفنت والاتاك، ومن اقوى هجمات الحصول على باسورد الواي فاي. زمان وريتك كده هي دي الطريقه، طبعا انا كنت موطي صوتي من شويه عشان بره عارف ان انا بعمل حاجه زي دي. وزي ما انت شفت يا عزيزي طريقه الايفل توين اتاك، وهي طريقه الحصول على باسورد الواي فاي من خلال ان انت بتقطع الانترنت على المتصلين الموجودين في الواي فاي، فبالتالي الاتصال تلقائي بيتحول للشبكه اللي للاداه اللي هي عاملاها اللي هي الشبكه المفتوحه، اللي هي بتكون بنفس نفس المعلومات بتاعت الشبكه الرئيسيه من خلال ماك ادرس ومن خلال القناه بتاعتها. الاداه اللي معانا دي بتعمل ايه؟ بتعمل اداه فلوكشن، اداه الايفل توين اتاك دي دوس اتاك على شبكه الواي فاي الرئيسيه، فتمنع المتصلين انهم يخشوا من الشبكه الاصليه الا لو احد المتصلين حط باسورد واي فاي في الموقع زي ما انا قلت لك. من اخطر الهجمات والهجمات اللي محدش يعني مش عارف الناس ما بتشرحهاش ليه او مش منتشره ليه مانيش عارف. طبعا زي ما أنا قلت لك كده النظام المستقر في الموضوع ده موضوع الهجمات دي. طيب التوزيع دي مهمه جدا ومن الافضل ان انت تستخدمها. طب لا يمنع طبعا ده لا يمنع ان احنا نستخدم ادوات الكالينكس في الموضوع ده، بس زي ما قلت لك دي توزيعه مخصصه ومبرمجه، فانا عايزك تتابع الفيديو بتاع تثبيت الواي فاي سلاكس عشان تفهم التوزيعه اللي انا كنت مشغلها دي نظامها ايه، فبالتالي هتقدر تفهم حاجات كتير انا بتكلم عنها في الواي فاي. طبعا دي اساسيات الواي فاي انت لازم تكون عارفها قبل ما تخش عالم الهاكينج، ده اساسيات لازم لابد منها. ما تنساش الشير واشوفكم على خير وسلام.